السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا بنقدم بإذن الله من خلال قناتنا آخر الأسعار والعروض، فيا ريت بعد إذنك ما تنساش تدعمنا بلايك وتعمل اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان بإذن الله توصل لك الأسعار أول بأول. النهاردة بإذن الله هنتكلم عن سعر مكنسة رينبو في السعودية. وبالنسبة لمكنسة ريمبو فريمبو ذات السرعتين مع كمال الملحقات القياسية، حيث تشمل فوهة قوية للسجاد لجميع أنواع السجاد. تتميز الوحدة الرئيسية بإعداد لتقنية الهواء في وضع الصمت لتنظيف هواء الغرفة وترشيح المياه، يزيل احتباس الروائح بمرور الوقت. وهذا الجهاز ممتاز جدا لالتقاط شعر الحيوانات الأليفة. وبالنسبة لسعر مكنسة رينو الحقيقي، فأسعار مكنسة رينو في السعودية سعر الجهاز 11,000 ريال سعودي. بالنسبة لوكيل مكنسة ريمبو في السعودية، فمكنسة ريمبو جهاز التنظيف الجيد رقم واحد في المملكة، وتصنف المكنسة من الشركة الدولية للمكنسة رقم واحد عالميا، وحصل على جوائز كثيرة كأفضل مكنسة كهربائية حيث تعمل بنظام التعقيم. وفي حالة كنت ترغب في معرفة الكثير عن مكنسة ريمبو مثل سعر المكنسة وأنظمة التقسيط أو قطع غيار المكنسة، إذا عليك التواصل عبر الأرقام التي سنضعها لكم أسفل هذا الفيديو، وسوف تتعرف على كل التفاصيل عن تلك المكنسة الرائعة والممتازة وجهاز التنظيف رقم واحد عالميا. ولو عندكم أي تعليقات بشأن مكنسة ريمبو، يا ريت تتركوها لنا أسفل هذا الفيديو في التعليقات، وإحنا هنرد عليكم بإذن الله في أقرب وقت. ويا ريت بعد إذنكم ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.